السلام عليكم اعزائي الطلبه والطالبات، ان شاء الله تكونوا بصحه جيده. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نعمل واحد الريزومي بالنسبه للشابيتر ديال لي سيري نيميريك. كيف كتعرفوا بلي هذا الشابيتر تري امبورطون، ممكن انه البروف يعطيك كيسيون دو كور سوا كوسين او بيان ايكري. دونك خصك تركز معايا مزيان في هذا الفيديو باش يعني تعرف جميع لي سيري اللي كاينين في هذا الشابيتر. نبداو على بركه الله في الشرح. لا بروميير سيري غادي نتعرفوا على لا سيري دو رايمان. La deuxième série غادي نتعرفوا على la série Critère de Cauchy أو لا كتسمى كذلك la série Critère de Alembert. Très bien. كذلك غادي نتعرفوا على les rayons de convergente. كذلك غادي نتعرفوا على la série géométrique. كذلك غادي نتعرفوا على la série de comparaison. كذلك غادي نتعرفوا على la série alternée. Voilà, il y a d'autres les séries غادي نتعرفوا على la série télescopique et d'autres les séries كيفاش نتعرفوا على les convergentes ou bien divergentes, يعني les conditions d'une convergente. Et la dernière la série اللي هي la règle de équivalence. دونك هادو هما لي سيري اللي كاينين في هاد الشابيتر ديال لي سيري نيميريك. دونك قبل ما نبدا ان شاء الله نشرح لكم جميع هاد لي سيري، ما تنساش انك تشترك في القناه وتعمل لايك للفيديو، كتشجع لهذا المحتوى، واهم حاجه وهي انك تشاهد الفيديو حتى الاخير باش تزيد انك تدعمنا اكثر. نبداو على بركه الله في البروميير سيري. عندنا لا سيري دو غايمان. لا ديفينيسيون سوا لا سيري un n égale à 1 jusqu'à plus l'infini égale la série n égale à 1 jusqu'à plus l'infini، بحيث أن هاد un يساوي 1 على n على puissance alpha، بحيث أن هاد alpha كينتمي ل r contient r، يعني غيال حقيقي. دونك باش غادي نعرفو بلي هاد لا سيري دو غايمان واش كونفيرجونت او بيان ديفيرجونت بهاد الفا. ركز معايا مزيان، سي الفا ستريكتومون سيبيريور ا 1، يعني الا كان الفا كبر قطعا من واحد كنقولوا بلي لا سيري دو غايمان كونفيرجونت. سي الفا انفيريور او ايغال ا 1 كنقولوا بلي لا سيري دو غايمان ديفيرجونت. فوالا، دونك هذه هي لا سيري دو غايمان تري فاسيل، يعني ما فيهاش شي حاجه تعقيدات. ولا دخلتوا لاشين راه غتلقاو يعني ان اكزرسيس على هاد لي سيري دو غايمان فيه 4 ديال لي زيكزامبل. فوالا، خديتهم ديك الساعه من نماذج الامتحانات، يعني كنحاول ناخذ دي زيكزرسيس من نماذج الامتحانات وكندرسهم فوالا باش تضبطوا مزيان هاد لا سيري دو غايمان. دروكا غادي نشوفوا لا دوزيام سيري اللي هي لا سيري كريتير دو كوشي او لا كتسمى كذلك لا سيري كريتير دو الامبير. La définition soit la série un n égale à 1 jusqu'à plus l'infini. باش نحسبوا لا سيري دو كريتير دو كلشي كندوزو منها 3 ديال المراحل. دونك لا بروميير ايطاب، اول مرحله كنمشي كنحدد لا سويت ان، يعني هو ديجا كيعطيها ليا في ليكزرسيس اولا في هذيك لا سيري اللي غايعطيها ليا هو في ليكزرسيس ولا في الامتحان، راه ديجا كتكون معطيه ليا لا سويت ان. كنمشي فقط يعني كنحسب لا سويت ان بلس 1 انطلاقا من هاد لا سويت ان. في لا تروازيام ايطاب كنمشي كنحسب ليميت ان يؤول الى بلس لانفيني لا فالور ابسولومون ديال لا سويت ان بلس 1 ديفيزي بار ان ايغال ال، بحيث ان هاد ال غيال عدد حقيقي كي كونتيان ار. دونك عندي هنايا 3 ديال لي كونديسيون. سي ال ستريكتومون انفيريور 1، الا كان عندي ال صغر قطعا من واحد كنقول بلي لا سيري هذيك اللي كندرس اون جينيرال الي كونفيرجون. دونك هذه هي اللي كتحكم، دونك هذا هو لي كونديسيون. الا كان عندي ال صغر قطعا من واحد لا سيري الى كونفيرجون. سي ال ستريكتومون سيبيريور 1 لا سيري ديك اللي كندرس الي ديفيرجون. داكوغ، دونك هادو هما لي دو كونديسيون كونفيرجون اي ديفيرجون. كاينه لا تروازيام كونديسيون سي ال ايغال 1 كنقول بلي لا سيري اون نو بو با كونكليزيون. دونك الا مشيت حسبت هاد الليميت وتلاقيتها كتساوي واحد كنقول بلي اون نو بو با كونكليزيون، يعني ني كونفيرجون ني ديفيرجون، يعني ماشي كونفيرجون او ماشي ديفيرجون. ها باش كنعرفوا بلي كونفيرجون او ديفيرجون. تري بيان، دونك الا دخلتوا لاشين راه تلقاو يعني لي زيكزرسيس على هاد لا سيري دو كريتير دو كوشي او لا سيري دو كريتير دو الامبير. فوالا باش تضبطوا مزيان هاد لا سيري ندوزو يعني اون اوتر سيري.
دروكا غادي نشوفوا كيفاش نحسبوا لي غايون دو كونفيرجون انطلاقا من هاد لي سيري. لا ديفينيسيون سوا لا سيري عندي هاد لا سيري دونك بحال هاد الشكل ا ان زد اس ان بحيث ان ايكال زيرو جوسكا بلوس لانفيني. دونك الا عندي هاد النوع ديال هاد لي سيري وقالك حسب لي لي غايون ديال هاد لا سيري، كنتبع هاد المراحل. اول مرحله كنحدد لا سويت ا ان كتكون ديجا معطيه ليا في التمرين. نعطيك اكزومبل، مثلا يعطيك هنا لا سيري ان فاكتوريال، يقدر تلقى ان فاكتوريال او لا ان بلس ان فاكتوريال. داكوغ، دونك كنجي كنكتب هنايا كنقول ا ان ايكال ان فاكتوريال او لا ان بلس ان فاكتوريال. كنمشي كنحسب لا سويت المرحله الثانيه نمشي كنحسب لا سويت ا ان بلس ان. الا عندي ان فاكتوريال يعني ا ان بلس ان اللي هي ان بلس ان فاكتوريال. داكوغ، في لا تروازيام ايتاب كنمشي كنحسب يعني كندير هاد لا ريغل باش نحدد الغايون. كندير واحد على ار يساوي ليميت ان يؤول الى بلس لانفيني لا فالور ابسولومون ديال لا سويت ا ان بلس ان على ا ان. تقريبا هاد لا ريغل راه ديجا شفناها في يعني لا سيري كريتير دو الامبير او لا سيري كريتير دو كوشي. دونك كيفاش نحددوا هاد الغايون؟ دونك بهاد الطريقه. داكوغ، سي ار ايكال لامدا. شنو هو لامدا؟ هو غيال كي كونتيان ار، يعني عدد حقيقي يعني كينتمي لار. الا كان ار كيساوي يعني عدد كنقول بلي راه كونفيرجون. سي ار ايكال بلوس او موان لانفيني، مثلا الا حسبت هاد ليميت لقيتها زيرو يعني ار ايكال 1 سور زيرو دونك il est l'infini. دونك ار ايكال بلوس او موان لانفيني الى ديفيرجون. كنعطيك انا غير اكزومبل. دونك فوالا، دونك هادي هي باش كنحددو او بيان باش كنعرفو بلي راه ديفيرجون. وإلا عندي ار كيساوي عدد، يعني مثلا تلاقيت هنايا حسبت الليميت وتلاقيتها لانفيني، يعني ار ايكال 1 سور لانفيني، واحد على لانفيني سي زيرو. دونك ار ايكال زيرو كي كونتيان ار الي كونفيرجون. داكوغ، فوالا. دونك الا مشيتو لاشين راه تلقاو واحد الفيديو تقريبا فيه 14 اكزومبل او 15 اكزومبل كيفاش يعني نحسبوا هاد لي غايون دو كونفيرجون. تري فاسيل، يعني ماشي شي حاجه اللي هي يعني كومبليكي ولا هذا، تري فاسيل. عطيت لكم جميع المنهجيه والطريقه كيفاش تحسبوا هاد يعني لي غايون. دروكا غادي نشوفوا لا سيري جيومتريك. لا ديفينيسيون سوا لا سيري دونك هذه هي لا فورم الشكل ديال لا سيري يعني جيومتريك كو اس ان، بحيث هاد كو كيتسمى لا غيزون اللي هو الاساس ان ايكال زيرو جوسكا بلوس لانفيني. فوالا ها هي. دونك بحيث ان كو هو لا غيزون هو الاساس. دونك كيفاش نحس يعني كيفاش نعرفوا بلي هاد لا سيري جيومتريك واش كونفيرجون او بيان ديفيرجون؟ كاينين جوج ديال لي كونديسيون. سي كو يعني ستريكتومون انفيريور ا 1 الا كان هذاك لا غيزون صغر قطعا من واحد كنقول بلي لا سيري جيومتريك الي كونفيرجون. سي كو ستريكتومون سيبيريور ا 1 يعني الا كان لا غيزون كبر قطعا من واحد لا سيري الي ديفيرجون. فوالا، دونك هادو هما لي دو كونديسيون. وإلا بغيت مثلا حيت في لا كيسيون كيعطيك جوج، يعني واحد لا كيسيون كيعطيك فيه جوج ديال لي كيسيون. داكوغ، كيقول لك حسب لي لا سيري و بلوس يعني كالكولي لا سوم ديال هذيك لا سيري اللي كيعطيك. دونك الا قال لك بين ليا واش كونفيرجون او بيان ديفيرجون فقط كنمشي كنحدد هاد لا غيزون. الا قال لك مثلا حسب ليا لا سوم ديال ديك لي سيري كنحسبها بهاد القاعده صافي. يعني الا بغيت نحسب لا سوم ديال داك يعني لي سيري بار اكزومبل يعني اون جينيرال كنحسبها بهاد لا ميثود. فوالا، يعني كتكون عندي لا سيري كنحدد انا لا غيزون اس ان. دونك هذيك لا غيزون كندير واحد على واحد ناقص كو وكنحسب هاد يعني هاد العمليه وكنحدد لا سوم. وإلا رجعتوا للفيديوهات يعني في لاشين راه غتلاقاو يعني هاد يعني شرحت مزيان هاد لا سيري جيومتريك باش ما تدوخوش فيها. داكوغ، دروكا غادي نتعرفوا على لا سيري دو لا كومباريزون. باش نهضروا على هاد لا سيري دو لا كومباريزون ضروري خص يكونوا جوج ديال لي سيري. داكوغ، لا ديفينيسيون سوا دو سيري دونك عندي لا سيري او ان الى سيري في ان. فوالا، دو سيري سون بوزيتيف يعني ان او ان بوزيتيف و في ان بوزيتيف تيل كو او ان اونكادرومون يعني محصوره ما بين في ان و زيرو. فوالا، باش كنعرفوا بلي هاد لا سيري دو لا كومباريزون واش كونفيرجون او لا ديفيرجون يعني بهاد لا ميثود. سي لا سيري في ان كونفيرجون، الا مشيت حسبت لا سيري في ان تلاقيتها كونفيرجون الوغ
لا سيري او ان الي كونفيرجون. سي الا مشيت حسبت لا سيري في ان تلاقيتها ديفيرجون، كنقول بلي الوغ لا سيري كذلك او ان غادي تكون ديفيرجون. الا كانت في ان كونفيرجون غتكون او ان كونفيرجون. الا كانت هاد لا سيري في ان ديفيرجون اكيد ان لا سيري او ان غادي تكون ديفيرجون. يعني الا بغيتو تضبطو مزيان هاد لا سيري دو لا كومباريزون، راه عملت ليها لي فيديوهات في لاشين. دخلوا يعني لاشين راه تلقاو مجموعه ديال لي فيديوهات على هاد لي سيري باش تضبطوهم مزيان. دروكا غادي نتعرفوا على لا سيري التيرني. لا ديفينيسيون سوا لا سيري التيرني سو فورم او ان ايغال ناقص واحد اس ان لا فالور ابسولومون في ان. فوالا دونك دائما هذه هي لا سيري التيرني، الشكل ديالها دائما تيكون هو هذا صافي، ناقص واحد اس ان، داكشي اللي تيبقى ليا هو في ان. فوالا بحيث في ان سيبيريور ايغال زيرو، دائما في ان كيكون كبر من او يساوي زيرو بوغ ان qui contient n. Très bien. باش غادي نعرف بلي هاد لا سيري التيرني اللي غادي ندرس انا في ليكزيرسيس يعني كونفيرجون. دونك عندي هنايا جوج ديال لي كونديسيون. كنمشي كنحسب لا سويت في ان، خصني نبينها دي كرواسون ضروري ملي غادي نمشي نحسب هاد في ان. في ان خصني نتلقاه هو الاول دي كرواسون صافي، خصني نمشي نحسب هاد في ان، خصني نتلقاها دي كرواسون. يعني باش غادي نعرف انا دي كرواسون خصني نمشي نحسب الاشتقاق. فوالا لا دوزيام يعني ايتاب، يعني المرحله الثانيه كنمشي كنحسب الليميت ان يولي لا بلس لانفيني ديال هاد لا سويت في ان، خصني نتلاقاها كتساوي زيرو. الا تلاقيتها دي كرواسون ومشيت حسبت كذلك في ان وتلاقيتها زيرو، دونك لا سيري ديك اللي كندرس اون جينيرال الي كونفيرجون. فوالا دونك هادي هي لا سيري التيرني. وإلا بغيتوها تضبطوها مزيان راه عملت لها لي فيديو ديالها في لاشين يعني على هاد لا سيرينيت التيرني باش تضبطوها مزيان وتفهموا مزيان يعني لي تريك يعني القلب ديال هاد لا سيري التيرني. دروكا غادي نتعرفوا على لا سيري تيليسكوب. لا ديفينيسيون سوا لا سيري تيليسكوب لا فورم ديالها على هاد الشكل يو كا، بحيث كا كيساوي عدد ملي تنقول لامدا يعني راه قصدت بها عدد اون جينيرال جوسكا ان ايغال لا سيري كا ايغال لامدا. كيف دائما كنقول بلي هاد لامدا راه عدد جوسكا ان. شنو هي يو كا؟ يو كا هي في كا بلس ان موان في كا. فوالا دونك ملي كنحسب هادي ايغال في اس ان بلس ان موان في كا. علاش هنايا درت هنا في كا بلس ان موان في كا وجيت هنا درت في ان بلس ان موان في كا؟ دونك عوضت كا بان صافي، عوضت كا بان. تري بيان ايغال في ان بلس ان موان باش غادي نعوض هاد كا. دونك باش غادي نعوض كا غادي نعوضها بهذا العدد اللي هو لامدا، يعني لامدا على حساب ليكزيرسيس. واش فهمتيني؟ انا ما يمكنش ليا نحدد لك هذا العدد كيفاش داير، دونك عطيتها لك اون جينيرال لامدا. تبع معايا القاعده مزيان. دونك هذه هي القاعده ديال لا سيري تيليسكوب ايغال في ان بلس ان موان بلاصه هاد قلنا كنعوضو لامدا. فوالا باش غادي نعرفوا بلي هاد لا سيري تيليسكوب كونفيرجون بهاد لا ريغل. سي لا سويت في ان ا اون ليميت فيني، يعني الا كان مشيت حسبت هاد يعني لا سويت في ان وتلاقيتها دونك يعني عدد يعني محصور ليميت فيني، دونك لا سيري يو كا الي كونفيرجون. يعني باش تضبطوا مزيان هاد لا سيري تيليسكوب راه درت لي فيديو ديالها في لاشين. حاولوا انكم تخدموا مزيان هاد لا سيري تيليسكوبيك، راه شي حاجه اللي هي بسيطه فقط تضبط القاعده. ممكن ان واحد ما يفهمهاش، ولكن راه الا مشيتي خدمتي داك الفيديو اللي عملت انا في يعني في لاشين راه غادي تفهمها دغيا. دروكا غادي نتعرفوا على لي كونديسيون دان كونفيرجونس، يعني الشروط ديال لا كونفيرجونس. امتى كتكون عندي لا كونفيرجونس، امتى ما كتكونش عندي لا كونفيرجونس. سوا لا سيري او ان بحيث يعني هادي هي لا كونديسيون كنمشي كنحسب ليميت ان يولي لا بلس لانفيني لا سويت او ان. سي ليميت ان يولي لا بلس لانفيني لا سويت او ان ايغال زيرو، كنقول بلي لا سيري فوالا هاد لا سيري او ان اي كونفيرجونت. سي ليميت ان يولي لا بلس لانفيني او ان الا تلاقيتها يخالف زيرو يعني ما كتساويش زيرو، كنقول بلي لا سيري ديك اللي كيعطيني في التمرين ولا في ليكزامان المهم اي ديفيرجون. الا كتساوي زيرو كنقول كونفيرجون، حسبت ليميت تخالف زيرو ما كتساويش زيرو يعني الي ديفيرجون. دونك هادو هما لي كونديسيون، جوج ديال لي كونديسيون
باش نعرفوا بلي واش كونفيرجون او لا ديفيرجونس. دروكا غادي نتعرفوا على لا ديغنيير سيري، يعني اخر سيري اللي هي لا سيري دي ايكيفالونس. لا ديفينيسيون soit deux suites UN et VN de nombres réels positifs. دونك باش تكون عندي لا سيري دي ايكيفالونس ضروري خص يكون عندي جوج ديال لا سويت UN et VN، ودائما تيكونوا يعني بوزيتيف، تيل كو لا سويت UN supérieur ou égal 0. وكذلك يعني هذه هي لا كونديسيون باش تكون عندي واش الكونفيرجونس او لا ديفيرجون. كنمشي كنحسب لا سويت او ان بالفوازيناج، يعني كتكون عندي لا سويت او ان كنمشي كنحسب ليها الفوازيناج ديالها في البلوس لانفيني، خصني نطلقها يعني نفس الريزولطا اللي كاينه هاد في ان. دونك لا سيري او ان اي في ان سون دو ميم ناتور. داكور، دونك هادي ركز معايا مزيان هاد الجمله، لا سيري او ان اي لا سيري في ان سون دو ميم ناتور، خص يكون عندهم نفس الطبيعه ديال لا كونفيرجونس. الا كانت هاد لا سيري كونفيرجونس خصها تكون هاد لا سيري كونفيرجونس، الا كانت هاد لا سيري ديفيرجونس خاصها تكون هاد لا سيري الي ديفيرجونس. تري بيان، دونك هادي هي لا ديغنييغ سيري. ما تنساوش انكم تبارطاجيو يعني هاد لا فيديو مع تو لي زيتيديون. ما تنساش كذلك انكم تدعمونا اكثر وتشتركوا في القناه، وكذلك الى عندكم بليزيور ديال لي كيسيون ما تنساش انكم توضعوهم في لي كومونتير. اي فوالا، بون كوراج.